هلا هلا يا هلا هي يا هلا. يا ستار ابو، ليش؟ ما تقول جيراننا خطية، خل نسألهم. ليش؟ اجانا رمضان. رمضان؟ اي. اي ادري بي جانا رمضان، كان ما ادراني. اهلي يسوون بس شوربة، قاضيها علي شوربة. انتم تسوون شوربة وعصاير. اي. الله، دجاجة وسمكة. كنت شنو جاي على هذا؟ احنا نسوي بس هاي شوربة. وشا شو اسوي لك؟ وإذا يسوون شوربة شنو؟ انا ابغى من عزمك ويانا. حاسبين ادري مخلفينك ناسينك احنا، بس قولي لي. حسبوها علي. ايش حاسبين؟ شنو نحسب عليك؟ شنو نحسب عليك؟ احنا مخلفينك وناسينك؟ اهلي يسوونها بس شوربة، احنا يمكم عصاير. اي. دجاجة. ادري غير هو طبعا رمضان لازم احنا نسوي هيك، انت غير عندك كانت شنو؟ مخلفينك احنا وناسينك؟ والله شنو؟ مو كل يوم ويا يم اهلي، يم اهل اهلي، ومرات يمكم. جيرانكم. احنا مرات يمنا، هيك مرات يمنا. اي. والله خوش هاي، عم حاسب حسابك انت. روحي روحي كراوي تعبان عباله ما ادري ايش بيك، وانا اسال عليك اقول جايتني خطيه تعاتبني، طلعتي جايه على بطنك. مو صوتك، صوتي انا اريد انا اجيك. برمضان. يلا لا تجيني. لا، بعد مو تجينا بيتنا. لا ما نجيك، رمضان واقف عليك، يلا تروحي.